الوصفة دي بجد خطيرة. جبت الصينية بتاعتي، حطيت فيها معلقة كبيرة من الزبدة، وأول ما هتبدأ تدوب معايا كده، أنا معايا حوالي كيلو من الكوسة مقطعها شرايح بالحجم ده أو السمك ده. هبدأ أنزل بيهم كده على الزبدة، هنزل بالكمية كلها زي ما انتوا شايفين. ده السمك المطلوب اللي أنا عايزاه، مش عايزاها تكون تخينة قوي عشان برضو تتشوح معايا أسرع. هنزل بكل الكمية اللي معايا زي ما انتوا شايفين كده معايا. بعد كده هبدأ بقى ابهرها معايا بالبهارات بتاعتي. هنزل عليها برشة من الفلفل الاسمر، وكمان رشة صغيرة قوي من الملح. مش هكتر، بس هنزود الفلفل الاسمر بسيط علشان برضو تشم الريحة وهي بتتشوح. انزل كده برشة بسيطة كده من الملح، وهبدأ اقلب كده كله مع بعضه مع الزبدة، وهتبدأ تتشوح. واول ما هتغير لونها هنبدأ نشوف الخطوة اللي بعد كده. زي ما انتوا شايفين هبدأ اقلب كده كله مع بعضه عشان كمان ياخد من الملح والفلفل اللي انا حطيتهم، وتبدأ تتشوح معايا. ده كان شكلها بعد ما اتشوحت معايا. هبدأ اشيلها. ومعايا هنا البشاميل طريقته سهلة جدا. انا كل اللي انا بعمله بحط 3 معلقة زبدة او سمنة المتوفرة عندك، وبحط زيهم الدقيق، وبعد كده بنزل عليهم بلتر من اللبن، وبحط عليهم رشة من الملح. هبدأ بقى كده ارص الصينية بتاعتي. هحط طبق من البشاميل وطبق من الكوسة، هبدأ ارصها كده جنب بعضها. وكمان انا مجهزة معايا اللحمة المعصجة، انا بكون معصجاها وشايلاها في الفريزر، بتكون جاهزة معايا. ببقى مجهزاها بايه، ببقى حطاها بصلايه متقطعه مكعبات صغيره وفص توم، وهبدا كده اشوحهم مع اللحمه، وبحط ملح وفلفل. ولو عندك بقى شويه بهارات، 7 بهارات او بهارات لحمه المتوفر عندك تقدري تحطيه على حسب طبعا ما تحبي، والبهارات اللي تحبيها تقدري تنزلي بيها. انا بزود كمان عليهم رشه من القرفه، دي بتدي ريحه حلوه قوي. بعد كده هبدأ بقى افرد اللحمة بتاعتي على الكوسة، وبعد كده هبدأ اعمل رق تاني من الكوسة على الوش لحد بقى ما اخلص كل الكمية اللي معايا زي ما انتوا شايفين. وهجيب بقى معايا البشاميل، هنزل بس بكبشة منه او كبشتين، وبعد كده هجيب بضاية وهبدأ اقلبها مع البشاميل علشان لما ادخلها الفرن تتحمر. تقدري تستغني عن الفكرة بتاعت البيضة دي، وطبعا احنا كده كده هنحط جبنة، لو هتحطي جبنة تقدري تستغني عنها خالص وتدخليها. بس انا بصراحه بحب اعمل الخطوه بتاعه البيضه وكمان احط عليها جبنه. طبعا دي ترجع لراحتك انتي وعلى حسب ما تحبي. تقدري لو انتي مش متوفر عندك جبنه تحطي خطوه البيضه دي، برضو هتديها تحميره حلوه قوي. هبدا بقى انزل بكميه البشاميل بتاعتي، وهكون مسخنه الفرن بتاعي على درجه حراره 220. وطبعا انا بجهز الجبنه، وهبدا امسح بس الصينيه بتاعتي علشان ما تتحرقش معايا في الفرن. هبدا انزل بالجبنه. انا كان عندي جبنه موتزاريلا، لو عندك ميكس جبن تمام، لو عندك جبنه رومي بس تمام. بتدي طعم حلو قوي وبتدي كمان نقطة لذيذة. جربوا الوصفة بجد، طريقة سهلة وبسيطة، ما تاخدش معايا اي وقت، وهي فكرة غدا. الروتين برضو الواحد بيزهق منه. هبدأ بقى كده اوزع الجبنة كويس جدا على الصينية بتاعتي، والفرن طبعا بتاعي متسخن. هبدأ ادخلها، مش هتاخد معايا وقت خالص، هتقعد حوالي معايا من 30 ل 35 دقيقة على حسب حرارة الفرن. اول ما الجبنة معايا تسيح وتاخد اللون الذهبي زي ما انتوا شايفين كده، هبدأ اطلعها وهسيبها تهدى بس حوالي من 15 دقايق عشان اقدر اقطعها واطلعها زي ما انتوا شايفين. الطريقة سهلة وبسيطة، ده غير بقى ان ريحتها وشكلها وطعمها بجد تجنن. لازم تجربوها، والطريقة بجد خطيرة ما تتفوتش. طريقة سهلة وبسيطة ومستوية مظبوطة جدا، وطعمها بقى خطير زي ما انتوا شايفين. بقى حاجة كده جوسي، ولو انتي حباها جوسي اكتر تقطعيها وهي سخنة على طول. ولو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش اللايك والشير. يلا جربوا الوصفة، وهستنى رأيكم يا حلوين، والف هنا.